كلمات مع سفيان بن فرحات. ما الذي ترجوه من دنياك لولا الكلمات؟ فتكلم وتألم ولتمت في الكلمات. اللي راكب على فركة حاسب روحه قابونان فرقته. قال لك يا سيدي بن سيدي، ثم واحد حشحاش من الطراز العالي، كيف يقول لك الصيد عند باب الدار اخرج وعينيك مغمضه. الراجل يمشي على شريطه كما في حوشنا الناس تمشي في الكياس والكراهب تقاري فوق التروتوارات. في نهار من نهارات القد قام قال للخوة والخواتات عندي فكرة كي تكرا. قالوا له ان شاء الله خير. قال لهم انا من الان فصاعدا راعي الحوار. قالوا له انا حوار. جاوبهم يا اخي هما 17 بالطبيعة الحوار الوطني. قالوا له على ديك نحجوا. وقتاش زعما يكتب المكتوب وتحل الدعوة؟ قال جميع عطار الشبيع كل شيء بالحاضر، من غدوه تشوفوا الوثبه بل الهبة. ومن غدوه بالفعل بدا الدولاب يدور، وفي الدولاب في دار البي الحكومة الدهرس وما عندهاش تصور حتى الاقتصاد والمعضله الاجتماعية. في فندق الفول ساحة محمد علي الاضرابات على كل دون كريمة والقيادة ضبابية والقواعد ما هيش طيعيه والعزل اقوى من سيدو. وفي فندق الغلة ال marché central المواطن قدام الاسعار مهان، يضرب خماسه في سداسه ويلاغي يا ولا فار يا ولا خنار، ضعت ما بين السوقي والقشار واللي مناونا به في كلام الليل ذاب يدوم يطلع انهار. وبعد كيكة تستخطف ويمشي الجافل ويجي الغافل، والبراني على برا والمغروم يجدد، وحياتنا ما استلست بين تحشحيش وتفينيس والازمة الجاثمه علينا كيما بوتيليس. وليت الكعب الشربه ينفخ عصلاته واللي ركب على فركه حسب روحه قبودان فرقاته. وتخطيت سنينا عثرتها الكلمات. كلمات حيوان أنت لا تفقه لولا الكلمات، ويموتون بلا ذكرى وتبقى الكلمات. كلمات مع سفيان بن فرحات.